خليك عاودتو تقولوا عليا موسخ. اه بسكليت. لا دوكا انا نقاو المشكل، نقاو الدنيا كاع اللي كيتبد. او بصح la purée كشي تشهي، بصح تعجبيني كي ما تحطيش الخبز. ما تحبوش parce que ما انا يا اختي كون تشخشخ بالحمص ما تحلاليش. ديري الوسمو دير طبسي شباب باش نصورو. وش بيها؟ قالت لي اسمع سعدي عايزه كذا. حطت كلش لي من الفوق، بصح كاين la sauce. Bien sûr كاين عليك. لا هادي كاع وتزيد la sauce حبيبي. شوفي ما تخلطيش فيها. واش حبيت نهرب؟ كبيرة هذه. صحة عيدكم. هاو جد عشانا. Tim, go look for Aries. القطة تحبني على بالك. تحلبت. قتلت بصح سميتينا Aries. لا غلط. ليا. دوك تقول لك ندبر راسي ما تكلوفيلهاش. هاي ما تعرفهاش. نقطع لكم انا ولا تقطعوا؟ قطعي قطعي. ما تكثرليش la sauce، نخلي la purée. C'est bon. C'est bon. وسنا نشوف طنورينا الطبسي تاعك. وقلت لك دير طبسي شباب نصورو وروح ها طبسي شباب. شوفوا كيفاش طيبتها كيفاش جات معسله. احكي لي على اللحم طعمي زبدة غير قطعتها. واش خلي قدامي انا نطبق راسي. طارق صح. خلي هذوك يسمعوا انا نفد. يما العزيزة. نعيدو كيف كيف قلت لكم نختموها كيف كيف. واش رايكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. جات بنينه بزاف. هاكي هاكي. خليها لك من ولا نقول لك ديري مش ماشي. عطيني ديروا لي box sauce parce que كي درتي تيفو فوق. تاع الشغل تاع les restaurants. والله ما درت فيديو للطابله نسيت. مهوله راني. يسلمك اختي. عطيني مرسى خبزك ما نعرفش ناكل بلاش. ولا خبز. غير جات تقول بسم الله نوضتها يا اختي. ما تاكلش هي الخبز، ما ياكلوش الخبز غير انا ورامي. يلا قولوا صحة عيدكم. ايه ماشي يشوفوا، والله غير نسيت ما مشي يشوفوا فيا. اختي درت لهم غير وجههم. دوري. هاي ملاح. عصبان راهو جد. صحتكم صحتكم كي تاكلوا العصبان. كاين اللي يموتوا عليه. بابي لوبيز، بصحتكم بصحتكم. واش طيبتوا نتوما اليوم؟ مزيان ما درتش بطاطا حارة، ما تجيش كاع معاها. يا يما والله ما ناكلها. بطاطا حارة. من داك ما نقدرلهاش. ماشي مع الصوص. اسمها صوص. هي عندها ال taste تاعها، ال flavor تاعها. هاد اللحم تاني كلاه بصح. كتب هاي. دارتها زبدة. نعم زبدة. هاو العيد زدنا جوزناه. كيما يحب الخاطر. بالصحة والهنا. العيد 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 وجاز. دوك واش مازال؟ خلاص. وشنو؟ خلاص دوكا. واش مازال دوكا؟ خلاص المواسم خو. دوخونا المواسم، دوخونا. انا تاعها. ما لقيتي ما ديري اختي، انا الجلسة تاعي دايما نكونوا vacances. هو يقول شنو؟ ايه مناسبة. انا نهضروا مواسم. ايه l'anniversaire تاعتي مولي. المولد قاتلكم مازال، يا اما غير كيما تجوزناه. يا خو قريب المولد. لا لا المرة اللي فاتت تجوزناه في اكتوبر نوفمبر كاع. نهار قبل ما نروحو للترك. طيبنا بوزلوف والعصبان. العصبان يقتل في الليل، انا نبقى نجيك منكم الفطور. شنو العصبان؟ ما نقتلوش انا العصبان في الليل. لا برين. عمرنا ما طيبنا في دارنا، كارثة. هذا فيس خطيني. يا لو كان طيبي طيحي في راجل يحب العصبان، كارثة. حق الله. هذا تاع زمان. مش كيش ياكل العفايس. قولي والله. قاتلكم رجال، قال لك رجال تاع الزمان قاتلوا له ما شكيتش ياكلوا هاد العفايس. لا طاي. لا لا بصح والله غير اللي يولفوا لهم فاميلاتهم غير تكذب يا اختي. ليه؟ كيكي لا دارت له les pâtes الدجاج chicken. ايه عنده الزهر. يما parce que هو ما ياكل غير ديما جاي. هيك اي هنا. كلير. اللي يخليه يعرف يمشمش عمليتك. والله ما يمشمش، غير يخليهم هكذا. ودي تقطع غادي من كاع. قال لك انا ما نحبش بوزلوف، هذيك مصيبة. صح النهار الاول، حنا النهار الاول كنا نديرو les brochettes تاع الكبده، بعدا كي نكونوا مع خاوتي مزوجين ولا ثلاث كباش ربعه، كنا ال premier jour دائما نديرو les brochettes تاع الكبده وهذوك العفايس المزعبلات. $9.95. قلت انا خلاص. ما كاش تان. باين بلي 995 تاعنا. زوج بصل. احكي لي على الدواره. زوج دواره. زعما ما عادش تشرب. لا فرغي فرغي. في زوج قال لك فرغي فرغي فرغي. C'est bon, merci merci. الطفلة ما تحبش تبان محجوبة. مع حمود يا اختي نيكو كاني ودني vive الحمود. علميها واحد علميها طيب العصبان. تعرف هذه هي تعرف شنو تعرف؟ هذه غير كيقولوا لها زعما ديري لنا العصبان هذيك دقيقة تخلي قالوا منا ديرو. شنو نقراها؟ انت كي déclencher تاع الحواس. شوف بابي. وانس واو. خلاص 3 ايام ولا ولا وحده. ما يقدرش. ما يحط من فوق، غير يكملها. ما شوف بيا تاعك. انا ما نجيش ناكل. على ذلك. حطيه من ال côté. تعرف نحي لي les os اللي كنا نحوهم بكري. نعم. les os واسمهم؟ les os. Les os كنا نلعبوا بهم قريضه. Top. كانوا هذوك هما ال top. ما تقلبناها على الحجر. الحجر من بكري قبل ما نقلبوها. الحجر قلبناها les os لي. الحجر قلبناها les os لي. صحاب حنا صحاب البحر ديالك. خلاص. واش رايكم l'équipe؟ تعرف ماما. يا اختي ما donc انا ما باك نترقد ولا عليك ما كنت في التليفون خلاص. لا الله هما. No offense. هذاك التليفون تاعك اللي دبدبك بصح انا كاع وانت تشوف. You hold it proper close. تاكل شوف مال. انا خلاص. عود ضرب زوج بصة دواره. وجوج بصة هادو. والله غير كلا الدواره بصح ياكل بلا خبز. دواره هايلة. هاد الماكلة ما الخبز ماما قلت. اختي العظمة هي الصح بعدا هنا. واش خرجت منها؟ عباك دوكا يديرهم في restaurant عظمه كبيرة يقطعوها في الوسط يديروا الكريم ويعطيها الملح شوية زيت زيتون ومن بعد يعطيها هكذا. ما نحبش انا les sauces. هاني شفتكم كليتو بالخف يا اختي ريبتو. كلينا خفيفة. صحتها انا direct. نضرب على روحي ما نبقاش روحنا لحقنا دي 15 minutes. L'efficacité. شحال كليتو؟ 13 minutes. يا لطيف 13 دقيقة واحد ما يدور فيها. ربي يفتح عليك. كون الناس مذبوحين مش ما عرفتش نقرا هاد ال message. الحمد لله يا ربي. صحة عيدكم، عيدكم مبارك، مبروك عواشركم. حطي هذا هكذا. ايه parce que يزلق. كنا تقول روبوكوب يا خوتي، كانت حالية. لا ما نزيد نمسو. دوكي عندني. لولو داخت. هاد الكوليسترول لازم كاع نحبسوه. واش كليت شوية الحب. صحة عيدكم l'équipe، صحة عيدكم. Impossible نقدر بالك. ايا. الخبز. لا، لازم تجي البنه. انتي OK 100%. على كي ناكلو بالخبز. ايه ما تقدريش. شفتوهم قاعد يسمع في الغنى baby baby. يغني. أوه. غنيتنا هذيك. الكبس سلخناه وكملناه. حنا الكبس في نهار يتسربع. قالت لي درت دواره، وين تخلي الدواره نتاعك؟ درت كليناها الدواره. شوفي ال live اللي فات، عطينا النص للجار وعود ضرب زوج تباسه من مسحها فرغناها له في ال live كاع. مسحها complet كلاها. لا لا، ربح لك الاريس. قالك قال عشان كي تعيطي لي تقولي لي غير على اريس اريس. قالك الله. يا خاك الجمالها. هذاك الصوت كاع يتكون يتعطل فيا. ما يعطيك ما والو. الحمد لله يا ربي. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. صحتو ما كان والو. ما كان والو اختي، حتى اللحم ما بقاش فيه. يا يما على خويا تبكي للوسم اختي، لا عليك الدنيا. je peux voir ايغيس لا زيدتو دخلتوها لي في الفاميليا تهردت، غير ما توالفوهاش. كاين ناس بزاف هم موالفينها وراح يتغبنوا عليها، انا ما حاش نقارديها. بصحتكم يسلمك. شكون ايريس؟ القطة. ايه يا دلع، انا ناكل وندير la mi-temps هكذا شوية وبعد زيد تنفح لي ناكل. صاع الزملي لو كان عطا ربي دوك لازم نروح نمشي. عو مستحيل، لو كان لازم مستحيل تطلع الفوق. ها؟ عليك انت شو مستحيل؟ تدوخ. Oui. بريت خلاص، اخ بريت بصح مازال التعب تاعها. كي نسوفلي وسوفلي وهذا وكاع يقول لك يشدوا شهر يغيسل. تعشينا الدواره راني نتوحم صحتي يا اختي، بصحتك توحمي ان شاء الله. لا ان شاء الله الدريه الصالحة. ما في فخيفي عجبني الجلباب اللي كي دايرتوها كي طايحاها سبان، عجبني برك الحجاب اللي راكي مشبحه به التصويره. ما طلقتيش وانتي تتقيي وتسبي قولي العو يمشي ياخذ راحة، راها هي. قولي العو يمشي. لا غوب خرجت عليك يسلمك. اش خبار عليك؟ اي الغنية تاع واسمو سعد المجرد. الله يبارك منورين يسلمك اختي، غير ما ديريش عليهم. الله يبارك بو عليا. الله غالب ما نبغي، الله غالب ما تبغينيش حنونتي حجابي جنتي، ولكن دوري عندي في ال live. نطو كاع وخليتوني، نطو كاع وخليتوني نتريني. بقى عند débardeur يا خا، راحوا كاعيتك وخلاوني شتوهم سمحوا فيا. تباني عمرك 13 بعيد. نموت عليك صديق، مساء طيب، ايامكم كلها سعاده. واش راكي تاكلي؟ مانيش الله. خلاص كلينا وكملنا اختي، جيتي retard. او هنا رامي اغلق الباب، تيسما خليت الباب محلولة هكذا. ما نطولش معكم دوكا، vraiment ربت. تيمو عمري ما تعش تعشى البلاصة البلاطو تاعو راهو لهيك، ضرب les pâtes وضربهم بال poulet. يا سيدي والله غير نوض بلا عجز نوري لك التبسيل تاعو زاد خلاه. هاو التبسي تاع تيمو عمرته له تعشى. ها تيمو مسكين عمري ما تعشاش. ها les pâtes ketchup و les frites والدجاج، يحب هو chicken. كمل ماكلته، ها عمرته له، ها واش خلى وراهو هنا. ما كاش حنا في عندنا في الدار اللي ما يتعشاش، بصح كل واحد واش يحب. هذا هو le problème، le problème تاع هو كل واحد واش يحب. يما يا وليدي ça va نجيب الكرسي من هنا. واش راه عطينا الفيلم نتايا انت خربشت فيه. نعم جبت التبسي من هناك، بالك طيحهم هنا. بالك ها رامي toujours يجي retard، يكون مع صحابو. يشد ما تخليه ما يتلاصقش. هذا اللي الشك يتفتت كيش يولي. Ça va نزيد ندير لك فيها الوسمو الاخر شنو la sauce هاك. رامي صوتو كاع ما تسمعوش، قول لهم صحايتكم. ساعدكم. ايوا هاكو سمعتوا صوتو. ها قعد غير هو ها في الطابله معايا، ها وجاي يكمل معاكم، نكملوا مع تيمو. رامي يكمل ياكل ونوض. صحة عيدكم سنين دايما بصحة. نجوزو الواسمهم كيما كتب ربي. انا زدنا جوزنا العيد كيف كيف باش تعرفوا اختي احباب ربي. كي نقول لكم الحباب ما نقول لكمش الحباب، ما نقول لكمش حبابي في باطل. الحبيب استقهويت مع حبابي، طيبت فطوري مع حبابي، طيبت عشايا مع حبابي، وتعشيت مع حبابي. هادو هما الحباب اللي درناهم في الفيسبوك تاع العالم الافتراضي. يا اختي حد ما خير من حد، جوزنا العيد كيف كيف. هذه هي الناس اللي يحبونا bien sûr، والناس اللي ما يحبوناش دز دزاي ودز ديزو. الرويجل تاعي هاوليك deuxième. ميرسي، صحة عيدكم. تحية فازو، الله يسلمك عمري. اللي ما يحبكش يعطي حبه حلوة. اختي خلينا منهم اختي، والبل parce que اللي ما يحبنيش يعطي حبه اللي سامع بها اختي. انا نحب اللي يحبوني، نموت عليهم، نعشقهم à mort. نفتح live toujours على جالكم. المهم اني جوزت العيد الكبير معاكم اختي، انا عمري ما ندير الحسابات. انا فازو، انا وبنتي في ذلك. سوها عمري، سوها محمد، ربي يحفظك. فازوا برعاية حمد، ندير لهم كاع pub باطل اختي، اقسم بالله. في 2018 عرضوا عليا، كانت نوميديا دير معاهم حمود بوعلام، عيطت لي واسمها directeur تاع حمود. وكي كنت في les pages تاوعي كانوا عندي بزاف العديان في 2018، اقسم بالله غير عرضوا عليا باش يبعثوا لي ال box هنا. يا اختي خفت نعطيهم l'adresse، كنت في وقت النية كانوا كاين غير المهبوله الاختها. كنت 2018 كل شهر عندي مؤامرة جديدة عليا، مؤامرة. بعثوا لي تاع حمود بوعلام، كانت اول box بعثوها لنوميديا. قالت لي نبعثوا لك، كنت شفنا les tables تاعك parce que 2018 كنت en force، 2014 وانا غير حمود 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 في الطابله. alors قالوا لي نبعثوا لك، خرجوا les canettes والقرع الصغار وكاع هذوك واسمو، نبعثوا لك la box هذيك. والله غير ما حبيت نعطيهم l'adresse، بلوكيتهم كاع. نخاف اختي، انا نخاف هادي اللي يقول لي عطيني l'adresse، الله غالب. بالصحة ولا هنا. انا ما فهمتش حاجة، واحد برك ما عندك حتى محتوى طل تاكلو برك. انا عندي محتوى قد الدنيا، تدخلي دوك ال rôti تلقايه في اليوتيوب، هاي برك لولو ما عقزتش. تدخلي la purée هديه اللي مستحيل تكوني تعرفي ديريها، واي بنتي دارتها. هاد la purée تندار ب la crème fraîche، يعني انت ولا اروع البنه تاعها واللي فيها مكونات كارثية. يعني انت هاد la purée كي تاكليها عجب. كيما عندنا حتى محتوى اختي، وهذوك اللي ما عندهمش المحتوى تاع الصحة كي تعرفيه غلقي الباب وبدا يداف، هذوك عندهم محتوى اختي. انا الحمد لله عندي قناة في اليوتيوب فيها 460 وصفه، وتدخلي ال blog تاعي تلقاي دوك ما راكيش تشوفيني live ما يطلعش كاع، ما كيش تشوفيني نهز ونهز ونحكي لك. كي ما عنديش انا محتوى، شكون اللي عنده محتوى؟ bien sûr ناكلو. طيبنا الدواره ورينا لكم ال résultat كيف كيف. طيبنا الكتف اللي تحب غدوه تدي الوصفة وتدخل باش طيبو غدوه كي تقطع اللحم. ها هو الكتف اختي، ها كاين اللي تطيب كتف يتعبز تبهدل، تدخلي فتتي هكذا ديريه مفتت اختي. وهذا الطياب هذا شكون اللي يدين اختي؟ عندك حنا رانا نتعلموا اليوم نطيبوه. أنا نرد عليه شتي. عيد مبارك عمري. واش طيبتي؟ طيبنا كتف في ال four مع la purée، وديرنا الدواره كليناها من قبل. فازوا حنا فخورين بيك جزائري، ربي يحفظك. هذه هي اللي قتلتهم بنت اختي، حابين يشوهوا بيا، غاروا من الاستقبال اللي يستقبلوني دائما في الجزائر، غاروا رجال ونساء يا جدكم، رفدوا العلامات هاي جات فازوا. شحال يدير حمود؟ يدير 2.99، يدير 2.99 3 pound، يدير واحد 3 اورو 3 اورو 60 تاع هنا تاع فرنسا. هاد القرعة دير 3 اورو 60. فازوا حنا فخورين بك جزائر، ميرسي. فازوا العالمية، نحبك وفخورة بك، ربي يحفظك مريم بنت بلادي ما شاء الله يسلمك. يحبوا العراق، اي اختي خليهم اختي، انا هذا كاع ماشي l'entourage تاعي. ان شاء الله ربي يحفظك. ما شاء الله عليك يسلمك، صحة عيدكم. والله حنا دوكا واش استفدنا اليوم، غدوه بالك ما نبانش بزاف ولا اليوم. المهم. من الجول للجول، من 9 تاع الصباح وانا كيف كيف حتى ل 9:30 تاع الليل وانا معاكم. انا المهم جوزت معاكم النهار complet. Tu achetes Alger دزاير تخدمهم وحده اختي، l'adresse تاعها عندي في باب الزوار. راني قريب نصومتي دايرين ساهلين، راني قريب نسوتني. ربي ينجحك اختي، نحبك فازو عمري فازو نحبك والله. غير بصح نسقسيك حمود يبيعوه عندكم limonade؟ Bien sûr يبيعوه حمود اختي، تزيري عندنا يبيعوه كارثة bien sûr. من انجليز انا من نهار جيت هاد البلاد وانا نشرب حمود، بالك ما شربتوش في الجزائر قد ما شربتو هنا. الله غالب الواحد كي يوالف البنه تاع بلادو خلاص. كاين هنا يشرو قرع كازوز يتباعو ب 40 centimes pour قرعه كازوز وخلاص. انا يا اختي طبعي ما نقدرش نشرب قرعه كازوز وخلاص، ماشي حاجة gazeuse impossible. ما تطلع هاد الكازوز تاعنا غالي على الكولا، كوكا كولا عندنا حنا غالية، وكاين la vraie وكاين ماشي la vraie، كاين المدرحه. كاين ناس يقدروا يشرو كولا، يشربوا كولا مكتوب كولا مدرحه هكذا يشروها 50 سنتيم يطلع الدوك. كاين ناس يشرو زوج قراع تاع زوج لترات، انا مستحيل يدخلوا داري. يا نشرب الكتاره يا فونطا، والكتاره اكثر شي نشرب حمود، يا حمود يا كازوز normal. بصح بنشري كازوز نشرب برك ما يدخلش في راسي. صحة عيدكم يسلمك. حمود بوعلام بزاف نموت عليها. Oui كاين في الجزائر ما يشربوش، تقول لك لا يحبوا لا كوكا يحبوا شوابس، يخرجوا كيروحوا يموتوا على ديك شوابس يموتوا. بصح كل واحد واش يحب. انا نحب نشرب حمود. ملي جيت هنا كي نشرب كازوز نشرب حمود. هنا كاينه كولا تاع سكيكدا وكولا تاع Alger. ربي ينورك ان شاء الله، ربي يحفظك ان شاء الله. محتواك هادف على بها يحاربوك، نحبك بزاف. يحاربوني ومحتوى هادف ومبعوثين وانا je m'en fous. انا ما عندي حتى حاجة نستناها بليطا. خلاص قطعت علاقاتي كاع، ما عندي حتى شي حابة نقدمه ولا يسمى هذه غيرتهم ولا تحطيمهم ولا راهو على الفاضي. انا راني ندور غير فيسبوك وانستغرام وهادي واليوتيوب تاعي، ومن داك في تيك توك هكذا. تيك توك من داك دايرتو هكذاك، هذيك تاع 10 وقرص، تيك توك درتو 10 وقرص، هذا ما كان. Alors انايا الهدف تاعي هو الفيسبوك، وهادو انا قاعد نتشخشخ معاهم. حاجة واحدة اخرى خليناها لكم، ديروا فيها رايكم، خليناها لكم ديروا فيها رايكم. انا شبعت les médailles من الجزائر، ضربت 10 سنين وانا نلعب في ال handball، وكل خطره ندي coupe championnat. 11 سنة handball، coupe championnat، coupe championnat، و5 سنين في l'équipe nationale بال drapeau. يعني انا الهدف تاعي درتو نهار كان في عمري من 7 سنين حتى اللي كان في عمري 19 سنة، وانا لاعبه في فريق، وبعد لاعبه في المنتخب. يعني لعبت في المنتخب الوطني ولعبت في المنتخب الواسمه يا اختي. انا يسمى لعبت الهدف تاعي كي كنت في صغري اختي، ماشي على كبري. على كبري، على كبري جيت نحقق اهدافي دوكاتيك، دراري، ولادي، زوجي، جنتي، عائلتي، اولادي، هذا هو هدفي. او بقى الحماية ما يحمى يا اختي انا على الاهداف اللي ما يحوسوا عليهم هما. اوها كي كانوا هما يحوسوا على التاويله، اوها انا التاويل درته بكري، اوها هما دوكا كيحوسوا على اللبسه، اللبسه لبسناها بكري، اوها هما كيحوسوا على الذهب، حنا الذهب درناه بكري، اوها كيحوسوا على العطور، العطور درناهم بكري، اوها وعلى الديور وهداك الشيء ما نهضروش اختي. كيما تقولوا هذا الشيء كاع زبل الدنيا، حنا زبل الدنيا شبعناه. La télé c'était avant les années 80. Bon عليا دوكا حصص بالتمسخير اختي، يروحوا يقولوا لك روحي ديري حصة وسبيكري دير défilé de mode وطيب بلاصتك، وين لقيتيها اختي؟ كارثة والله غير كارثة اختي. تحبوا les sujets؟ عيدك مبارك عمري. فازو عندها un bon contenu وزمان que vous voyez ou pas ونحبوها، ويا ربي يحفظك اختي العزيزه. ما عندهم ما يديروا اختي، يضلوا يقطعوا فيا، يضلوا يحبوا يهبطوني، ما عندهم ما يهبطوا اختي. فيسبوك تهبطي انسانه، واحد اللي ما عندوش عرض وما عندوش واسمه، وحده ما عندهاش عرض تجي تهضر مع وحده ما بنت العز، ما تكزيستيش. يسمع لها غير اللي قليل العقل والدين، يسمع لها غير واحد يكون كيما تقول لك هاي وحده قاعدة تقول لي نكرهك، ما هاي من الصباح وهي تكتب فيها. فاش تهمني هذيك تبرد كي تلقى وحده معصية الدنيا، معصية وحده كارثه، تنوض تقطع في لالتها تبرد لها، غير تبرد لها قلبها اختي. تهضر فيا وحده كارثة تهضر في لالتها كي يا وختي. السلام عليكم، راكي مليح؟ والله غير سؤال عليك عمري. انا هاد الكتاب شحال يحبوا يجوزوا عليه اختي، انا toujours دايرين bon يجوزوا عليا، شحال من وحده نطلعها انا، غير هادو دعاوي الخير اللي ندخل بيهم للجنة. رابحه جد جنتي parce que ما كاش اللي ما درت فيها الخير، درت فيهم الخير كاع، بصح الخير تاعهم لو كان ما يقعدوش يقروا بهذاك الخير اللي نديرو فيهم، حق هاد العهد وربي شهد غير يذوبوا. عياراتهم عيارهم خفيف، ما يعرفوش. كاين ناس ما يعرفوش يعيشوا، كاين ناس يقتلهم الغرور. انا ضربت على بالكم، ضربت 14 سنة وانا ندور في السوشيال ميديا، علاش ما نهبطش؟ ما كاش وحده طلعت وما هبطتش، والله غير يهبطوا. لازمك تعري باش ما تهبطيش. بصح على كان عندك محتوى وتطلعي وتطلعي وتستعملي الحيلة، قسما بالله غير تولي كيما ال drapeau تاع الجزائر، نطلعوه ونهبطوه. علاش يقول لك مون النية دائما يصفى. فازوا العالمية مومو يعطيكم الخدعه. قولوا لي اختي جوزتوا العيد واش درتوا؟ كل وحده تقول لي وين عايشه. هاو حبس هنا ال live، اقسم بالله حبست فيه واسمو فازوا العالمية، قسما بالله غير حرقوا له الفاصلة تاع دوك جيت راح نكوبي، بصح والله ما نقدر نكوبي بلا ما يعاود يتريكوبيرا ال live تاعي هنايا، ما قدرتش نكوبي هنا. ها لطيف، هاو حبس نقص له، او حبس les étoiles، قتلونا les j'aime، تجروا البنات اقسم بالله غير حبسوه لي حبس. انتوما راكو العواشر وتعبزوا في ال signal حتى طروشوها المارك، معليش. حنا بالعباس خيار الناس عمري، ناس الغرب ما شاء الله عليكم، والله غير نحبك طاطا عمري. مريم ديروا لي les j'aime بنات، ديروا لنا beaucoup j'aime، beaucoup j'aime، كثروا لنا les j'aime، والله غير راني نقرا les commentaires هنا. اقسم بالله اقسم العواشر غير حبسوا لهيك، حبسوا وحبست لي في ال commentaire نحبك فازو صديقتي وعزيزتي فازو العالمية يا مومو عينيه. هاي لك حبس لي في ال message تاع سوسة. ايوا اختي مصحة عيدكم، يسلمك فازو نحبك ونموت عليك. فازو la robe شابه، يسلمك اختي، يسلمك عمري، عيونك الحلوة كان كي قدامي نعطيها لك. كلام جميل بارك الله فيك. صاحب النية بالربح، بيقسم بالله اختي الناس يحسبوا روحهم لحقوا، ما كاين والو، ما كاين والو، يعني انت عمرك ما تعضي اليد اللي تمدت لك. صح عيدكم فازو، ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. صابرنا صح عيدكم، كثروا لنا les j'aime البنات، الله يعطيكم الرضا ان شاء الله، بصحتكم. كثروا لنا les j'aime، كثروا لنا ال partage. وخده قسما لازم حتى يديكلونشي، والله غير اقسم بالله غير كنت حنكوبيني عيانه، impossible نكوبي حتى يعاودوا يطلعوا les commentaires هنا. اه يا ربي والله غير كنت حنفتح لكم ناكل ونهرب. كغير رحت معه يا صاحبي. فازوا اهلا. اقسم بالله غير ولاو، اقسم بالله غير ولاو، ولاو les commentaires. عيدك مبارك خوك من تيارت. اهلا بك فهد الحرفي، عيدك مبروك خوك من تيارت، ربي يخليك ليا اخويا، ربي خويا العزيز من تيارت، اهلا وسهلا بك. فازو نحب نشوفك في جيجل وقتها تجي قريب ان شاء الله اختي. كي يكتب ربي ان شاء الله نجي. دوكا تجي جري اختي، روحي ودخليها. واحد كان داير live une page مقبل، راني درتها لكم partage. ديك la nature اللي كان قاعد فيها، لو كان قاعد تقول راه كيف شغل كيف ديك la petite maison dans la prairie، داك ال parc، داك الجنان اللي كان فيه، حبيت هكذا قريب هبلت. ويضرب في هذيك الغرايف. واش هي البكبوكه؟ ما بكبوكه هي الدواره، تعلمت عليهم. احنا ما نقولوش البكبوكه، احنا نقولوا الدواره. صح عيدكم، يسلمك عمري. تحت الظلمة شويه. فازو شورتي كيس وش؟ صحة عيدكم فازو شورتو. اقرا ال commentaire تاعي في فازو. ربي يحفظك زينة épouse عادل. صحة عيدكم فازو إلولو، صحة عيدكم. أنا شبعت، صحة عيدكم اليوم والله ça fait plaisir. عيدك مبارك. اهلا فازو، ما تنسيش ال live، صبحي علينا كي العوايد. ما تنسيش ال live، غدوه نصبح عليكم، نشربوا كاع جاب لي الكاطو، ناكلوا الكاطو، نشربوا قهوة كيف كيف بربي ان شاء الله. bien sûr اختي، انا ماشي انسانه دايرة تاع حسابات. انا les lives تاعي وين نكون ندير live، ما عنديش دوكا نزيد شوية نطلع الفوق نفتح لكم live، ما عنديش problème اختي. صح عيدك فازو، تعجبيني بزاف، انا متبعة جديده. مرحبا عمري، صح عيدكم من العاصمه. اهلا اختي، اهلا، راكي شابه فازو عمري. طاطا العزيزه، صح عيدك، يسلمك عمري. L'art culinaire, c'est pas pour gagner l'argent, mais pour partager. Bien sûr اختي، كاين اللي داير فيسبوك غير للدراهم. كاين يا اختي يمشوا بال télécommande، دايرين حسابات. قسما بالله اختي انا اش كاين دراهم فيه، بصح اختي انا دايرتو غوستو، نوين ينفح لي راسي نحل نفتح الصباح، نفتح في جار، ما عنديش كاع problème من نهار existé. علاش في داري دوك تعودوا خلاص، لولو كبرت تعودنا خلاص. وين يوجعني راسي مربعه نفتح، غير كي نكون عند كاش واحد وعشتوني مانيش ندي بلاصة بزاف. كي نكون في كاش بلاصة ما نحب نحرج حتى واحد، c'est pour ça ما نحب نروح عند حتى واحد، نقعد في داري ندير واش نحب. Je t'aime fort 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 فازو. نعيمه، ربي يحفظك نانو، هاكي bisous. صح عيدك زينة ولولو والعو رامي وتيمو، ربي يحفظك عمري تيتي. هاني نقول لكم صح عيدكم كاع، ن répondi لكم كاع. فازو العزيزه، tu es magnifique. فاتي حبيبتي، تقتليني كي تقولي قسما بالله. اللي ما جينا اللي يعرفوني. الله يبارك بو عليا التكبر، مبينيش كلهم متكبرين، يحبوا يحرقوا لي متكبره زواخه. كذابين اختي، كذابين هما كاع يا اختي، بصح ماشي محبوبين اختي، ما فيهم حتى انوثه تخليهم يعطاكيهم اختي. انا كل انوثه. يا يمات ال pistache، اي ما كلشي اليوم واش حيسلكها يا وخطيه يا بنات. ملي نط وانا نحرت الدواره، شوفوا الطمينه، اقسم بالله ما زيد عليكم كلمه. الطمينه، ال poulet farci، الدواره، البابيري، الكازوز، ال pistache. تهردت على جدي اليوم العبات، قسي يصراو لي واحد les coliques في الليل كارث، نقعد غير نتقلب اقسم بالله. وليت ما نحبش نكثر الماكلة في الليل. فازو الله يصحى يسلمك عمري. Toujours en forme، ربي يحفظك اختي. ها اختي، انا مانيش تاع تقعد الراس، ما يكفينيش اختي. انا ها عندي اختي en forme، انا ولفت لكم اختي باش طلعت ال page تاعي، ما سنيت هادي تطلعني، ما سنيت هادي تسوتنيني اختي، وحدي وحدي، والجمهور تاعي يحبني صباح وعشية وانا معاهم live. قلت لكم نجوزوا العيد كيف كيف. من الصباح لليل، من القول للقول، من 9 تاع الصباح ل 9:30. قلت لكم براس السما نجوز معاكم النهار كاع، مش نندب الناس، ما عندي ندب حتى واحد اختي. وكان هنايا كاين موفي، كاين يجوا هنا عندي وكاع عندي هام. اليوم هاني ما لقيتهمش، ما فين يدوروا كي paparazzi عندي اليوم، ما كاش وراهم. ما فين صحة عيدك فازو، ما قالوليش même pas صحة عيدك. وراكم المعروفين تاعي، هاي ما كاش. ها كاين 100 وحده اسمها ماشي دور اليوم. استنى نشوف اللي نعرف هنا راهم يدوروا. Bon سهيلة تيم انتي toujours présente، هاي ليك. ريهان اشربي اتاي بعد ساعتين وكان راني عند عجوزتي. عجوزتي هي اللي تموت على الاتايات وكتلقاي البريق دائما يطيري عندها. انا تفهمت ما قدرتش ناكل ودوخني ريحه. اختي انا وعصيمه ما نكذب عليك اختي، انا في الجزائر كنت ناكل بوزلو، اما كنت ناكل الشوا في الليل اختي ما نقدر لهمش هذيك بوزلو. اختي تجبد هذاك العينين والدويرات وتاكل، كنت صغيرة شوية دوك وليت ناكل كلش. في الجزائر مهبول انت ناس صغير هذوك اللي يبداو يجبدوا parce que حنا كنا نذبحوا كباش وكاع نذبحوا واحد الربعه ولا صافي الكباد يكونوا من دبا les frites وكاع يديك هما يضربوا بوزلو في الدواره، حنا ناكلوا les brochettes. ما كاش عيد ما جوزناش هكذا premier jour، بصح ال premier jour يعفسوها لنا بالدواره وبوزلوف. انت مريضه اختي ناكل الدواره وحدها والله ما ناكل. عاودي تخوجه قدره نص الجاري وكملها عو، والله ما قدرت لها اختي، نموت عليها بصح ما نقدرش ناكلها. يعفسوها لنا في العيد هذاك تاع الزمر دائما premier jour deuxième jour حتى يضربك الدوخه بهذوك les côtelettes. يا ربي يا ربي. والكعبيب تاك البابين قسما عظما بالله غير زاد حبس. ايه قلت لك c'est normal، c'est pas normal. حبستو les j'aime، حبستو les j'aime وقسما بالله غير زاد حبس. دوك vraiment يعاودوا يقولوا les commentaires نقول لكم بقى على خير خلاص، ما خلاوناش نقصروا. راكي منورة طاطا، منورة بك اختي، بصحة عيدكم فازوا كل عام وانتم بخير. يسلمك اختي، سلام سلاح عيدكم وحق بيت ربي غير راح لي. واش هاد العيشة demain les côtelettes يا اختي اللي مقهومه منهم اختي، انا عندي الرقابي دوك ça dépend هكذا، دوك نشوف معاه ال programme صافي. الا كانت هكذا وهكذا وهكذا ندير يا الرقابي نشوف مع لولو. قالت لكم غدوه عندها concert لعبيش ودني. جبتك سلمى شب عيونك الحلوة اختي، عينك الحلوة مشان هيك عم تشوفي كل شيء حلو. لك تقبري قلبي يا بعد عمري انتي يا حياتي يا عمري، يسلم لي قلبك ان شاء الله. الكوزينة مغمومه فازت، تعجبني القصره تاع الجنينة بصح نخاف تظلام هكذا، تقعدوا هكذا تظلام تعاودوا ترجعوا لي، نعاودوا ترجعوني يا شباب. نمشي نديكم الجنينة ما نطولش، هي نديكمش الغمة والله ما نخليها لك في قلبي اختي، وراسي ما غير نديك الجنينة اختي. واش عندي متابعيني برك حنوناتي يا اختي، وراسي ما غير نديك. جات في الجنينة عمري والله نديك الجنينة حنونتي. وعندي متابع يا شوفوا والله السبابة العزيز غير تشوفوا عمر راني عيطت له. شوف يا خاك شاني غلقته. شوفوا حق هاد اسكتوا ما تبيعوش، اسكتوا ما يمرقليش. شوفوا وراه انا وراسي يماكم. شوفوا راني جاية، شوفوا وشعلت الضو ما مرقش يا خا. شوفوا يا خو راه راقد فاز وقسم بالله العظيم ما على بالو بلي اللي جاية. شوفوا بصح واحد القاعدة، شوفي ديك البرودة، شوفوا الشجر اختي. قولي يا حمداك باكم ماشي سلطانه. شوفي اختي ورا السباب العزيز غير هو راقد سكتو مسكين عيا غير صباح مكسل اختي. والله ما كاين وحده تعيا كيما انا بصح والله غير مسكين عيا كلا دفقها يا عمري. والله غير نخرج نروحو نديكم. لازم له خويا توتو، لو كان وانا خويا توتو يدير لي راي يعجبني شو كيشاو يلعب برجليه عفاك يجينا كي شلقيناك يا شو كيشاو يلعب برجليه. شوف. الله يبارك. كيما درنا فازوا البارات البروده، والله غير البروده اختي نموت عليكم. قلت لكم نولي نزهيكم بالقعدات. دوك يمات ال parasol يغطي كاع الضو، هاولي مسكين. والله غير موالفه انا هنايا، موالفه انا هنايا، وهو يقعد يقص، وهو يقعد مكسل هيك مسكين. والله غير يغيظني حق الله. حنوني رامي، شفتوا وين وراخ؟ هاي كانت ضويوه شوية. ما عندكش ال moustique؟ لا عندناش الناموس هنا، هبلتي. نعيطوا لهنايا لوسمهم كعيتك. بعدنا الدار شريتها هنا ناكل لهم مخهم، نقول لهم رحلوني ورجعوا لي دراهمي. ما على الناموس وال moustique انت مريضه اكاج. هادو ما des résidences vraiment كاع يديك لو كان يديروا لنا يخلصوا لنا هذوك العفايس قريب واحد 400 pounds غير هذوك تاع الفايس تاع les cafards واسمهم الفيران وكاع واش بيكي كل حاجة réclamer. حنا في مارسي ما نفتحش التواقي، ما نفتحو. شفتي اختي كيما في الجزائر اختي موت. حنا عندنا يا اما فيه جيجل يا حنونه. خطره صبغت الدار جديدة 2018، عاودت الدار والله لو كان نقول لكم ال chiffre اللي عاودت به الدار complet، جاو خدموني المغاربة من برا في جيجل يا خياتي. وال chambre تاعي دايرتها لتحت هما الفوق les chambres، بصح انا toujours نحكم premier étage هو ال top كاع عندي تما في جيجل. عندي الصالون يدير ثلاث ديور من هادو للقدام. اني ما كنت ندير لهم كي كنت في 2018 كنت نفتح لهم les lives تما. يا وعندي 3 chambres لتحت، وعندي واسمهم تاع تعرفوا هذيك la chambre تاع الباشا وتاع الماسخ. انا غير انا في هذيك الحومه اللي عندي الغاز وكاع بالقرع، اقسم بالله غير عندي الغاز public يا اختي تاع واسمها، ماشي روحوا دير الغاز في جيجل كاع مازالهم بالقرع. المفيد يا جدكم وعاودت الدار يا جدكم، ورحنا هبطنا. عباك واش كنا نديرو هكذا؟ ناموسه تكون مصتني الحيط complet ما كانش. pourtant كنا نجيبو les pastilles، نجيبو الدنيا، ولينا نديرو واش نديرو. عباك وين واش ولينا نديرو؟ ولينا نرقدو نسدفو المطارح في الصالون. وعلاش نشعلو ال climatiseur؟ عندي ال climatiseur هذوك الكبار. عباكم نولي نغطي بال couverture كيما هبوله، نحس روحي راني في la Sibérie مانيش في الصيف. غير كي نخرج برا يضربني الصاد، البرا 40 degrés وفي الدار moins 5. علاش باش نديرو ال climatiseur على جال الناموس؟ عباك ال chambre تاعي كيفاش رنجحها؟ واش نديرو؟ بالصبع ولا بالمخده؟ بعدا باليد. انا نكتب عليكم الناموس نعطيه هاك، تضربي على الحيط تلقايه ترتق وشحال فيهم الدم حاشاكم هكا. نعطيها هكذا نلصقها في الحيط كاع تترتق بالدم. يا وختي واش كنا نسوفريو، يا يما شحال مسموم. بعدك يقرصك في رجليك من تحت. يا وختي نبكي بالدموع بالدموع، نوض لي في الليل نبكي بالدموع. هذه الحاجة الوحيدة اللي كرهتها في جيجل، ما عندوش حل، مسموم والدار كبيرة. وشنو الباب تاعنا؟ ومن بعد واش ولينا نديرو؟ هو ما كي يمرض بيهم خلاص، كي يمرض بيهم خلاص يقولنا ما تحلوش الباب. وعندي طفل صغير يقول لك ما تحليش الباب النهار كاع. من بعد النهار كاع نروحوا للبحر. imagine الحاجة اللي كنا نديروها، نخلو المزية l'électricité في الجزائر ماشي غالية، نخلو climatiseur النهار كاع مشغول، غير ندخلو من الزنقة للدار Sibérie. شغل رانا في سيبيريا جدكم، مش البرد la classe. ناموسه ما تسعى ونتستفو كاع نرقدو كي السردين في الصالون. حنا هكا والله غير الحمد لله كاين la clim، او نغلقو هاي ليك la clim. بصح la clim من داك تقتل اختي، اقسم بالله غير تقتل. انا بعد كي والفتها وليت ما نمرضش. oui la clim c'est efficace، la clim اللي تهني لك من يمات الناموس. la clim هي الدواء الوحيد اللي المسلم ماهوش على بالو. خذوا فكرة فازو، ما تعسوش l'électricité اختي وما تقبلش. كانوا يقرصوني انا الكتاره هنايا هنايا هنا هنا من تحت، كي تضربك في هذيك الضوايه هذيك تاع الرجل هنا، هادية هاد العظمة يا اختي نبكي بالدموع يا خياتي، بالدموع نبكي. فازو تعشيت معاكم بوب صابغي، تعشيت معاكم ولا غير تعشينا معاكم؟ تعشيت معاكم مقبل، تعشاو في 13 minutes، تعشاو في 13 دقيقة وجوه الشر وجوه القبقاب. صح عيدك والله غير هبطت لي la batterie، على بالكم راني بفليشه اقسم بالله غير طاح لي. دوك كنقول له جيب لي la rallonge وجيب لي ال chargeur والله ما ينوض لي. تيمو رامي داك وجه الشر وجه القبقاب. وما عندي ما ندير، صغار ولادي صغار، والله غير شغل الليل والنهار. الحمد لله يا اختي، الحمد لله اختي هكذا ولا كتر اختي. والله خالتي فازو واش راكي مع العيد؟ والله غير امينه، والله غير الحمد لله. وانتو كيفاش جوزتوا ولادو؟ ربي عايش في الالمان، والله غير الحمد لله. سوال عليك اخويا، انا ضربتو دار الانجليز، نروحو ندير لكم فيها ماكله شابه هكذا. سلمونا على ناس الالمان الزين، والله غير نحبوه له. ربي يحفظك امين، اخو تاني كيحبكم. والله غير كان مكسر. علاش رحت؟ علاش يا عو؟ زيد تكسر شوية، والله غير البرودة. ما تروحش لل chambre يا عو، ما تروحش لل chambre، انا وراسك تتغم. غير تكسل تكسل، والله غير تتكسل. اوكي هو يدوخ يدوخ هاك مليح، راك مليح مليح. اوه الله، قلت له راك مليح، شوية تبسم، قول لهم هاي. قال لك امين ومن الالمان نحبوك. les géants. les géants قال لك هاي بوسه من les géants. قال لك عو اختي مكسل، عمر كرشه وراح يتكسل. فاز ونموت عليكم، ربي يحفظك كاتيا عمري العزيزة، ربي يحفظك ان شاء الله، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. ام عبد السلام ربي يحفظك زينة، صحة عيدك يسلمك وافا اختي. هو باباك هو يماك فاز، ربي يحفظه ان شاء الله، ربي يخليه. هما les hommes اختي، les hommes تكون نروح راسي ما نروح ندير له ماساج مسكين، كيبدا يقلب في رجليها وطماع، كيبدا هكذا يحوس على الماساج هكذا، قاعد هكا ويحوس هكذا يوالف لي يدير له دد دد دد، هو والف نقعد هكذا ندير له دد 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 هكذا، نقعد نستفلو فيها، يقعد يزيد لي زيدي شوية ويضحك شوية شوية شوية، زيدي شوية هنا، زيدي شوية هنا، زيدي شوية. اقسم بالله غير كارثة، غندير له دي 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 وقال لي زيدي، ومن بعد النصيحة هايلة هايلة زيدي، ونهار نطلق عليه السم يشوف الزمر. وعلاش في النهار كنتي لابسه جباش يا ولدي؟ حق بيت ربي غير الحال كان مزمر، قسما عظما بالله غير كان البرد، اقسم ما تامنونيش. هاوليك هاي la météo، شوفي باش تعرفي باللي ما كاش حاجة تاع دوك نوريك علاش كنتي لابسه الصباح جبه تاع الشتا، دوك تشوفي ومن بعد كيفاش تبدل الحال. دوك ندير لك اختي انت مريضه، انا يا عندي الجبب تاعي بدعيات الله، لو كان نلبسهم غدوه نلبس لكم ال bois de rose. انت مريضه، انت حبيتيني نموت، انا مريضه de nature عندي. شوفوا الحال عندنا دوك كيش راح يولي، رانا برك قاعدين في رحبه هنا. شوفي هاوليك لندن، باش ما تقوليش تاني كي تكذب ولا ها. هاو علاش كنت لابسه الجبة بسمو ولا الصباح ربي كانت البرودة، حليت لكم live على 8:30 اختي. هاوليك ها انت يا مريضه اختي، حسبتيني انا ممثلة. نموت عليك فازو انت وربي يحفظك وافا. ها امنتيني، ها هاي لك الشتا. ها دوكا موراها هادي دوك شوية على 11 تاع الليل تصب الشتا خيط من السما، مازالت ساعة صافي. دوك ما كان عندنا حتى حاجة تشمخ. ها خلاص امنتيني انت مريضه اختي، كان البرد الصباح وكنت خرجت لكم هكذا كانت 8:30، حبيتيني نموت. الجبيبه الطويلة اللي كانت عندي هكذاك على يدي en plus خبيتهم، جبتها تيريتها parce que نصلي بها هذيك يديها طوال la seule، خليت زوج الكحله ولا ال grenat الاخرين كاع خبيتهم، غير هذوك الزوج مسطورين. حبيتيني نموت. هذه هي، ما تزيدوش تقعدوا تسقسوا على الجبب، خلاص حكايتهم. صحة عيدك، صحة عيدك، يسلمك اختي. فازو قالت لك ماما اذا مليحة المعيشة تماك عجبتها. مليحة العيشة اختي، بصح لازم واحد يكون قديم. نكذب عليك اختي، لو كان تكوني جديدة وتجي هنا كارثة. الواحد اللي يكون vraiment قديم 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 باش تقولي العيشة. هادوما تاع 10 سنين الاواخر كارثة كارثة. oh là là، سنو حنا نوقف ونقول لكم بقى على خير. الضوء تاعنا عد تنازلي. المعيشة هذه هاد البلاد كارثة، هي اغلى بلد في اوروبا. ما بداش نحكي لك ليفي ونقول لك بالك بالك. alors حنونتي لازم الواحد كي تكوني لا دايرة واسمو هكذا تاويلي ويكون عندك خدمة ويكون لك حاجة مسقمه la belle vie كيما يقول لك peace of mind، ما كاش كاع كسر الراس. و ça dépend كل واحد والضغوطات والاعصاب والعيشه اللي عايشه. على في الجزائر دوكا كاين ناس عايشين top top top، شايفين الدنيا وهكذا وشايفين تعطيهم مليار ما يعيشوش في الغربة. parce que عندهم خلاص situation سبه في البلاد، يقدروا ما يتعاملوش كاع مع العالم الخارجي، وتلقايهم les voyages sans pitié، كل شهر اسمو سمانه يروحوا لاوروبا، سمانه 10 ايام. ما des fois تلقايهم القضية نتاع دارهم ويجيبوهم لتم. وكاين اللي يحبوا يعيشوا لتم، كاين بزاف اللي باعوا ديورهم بالملاير وراحوا عاشوا، راهم عايشين في la Belgique، في l'Espagne، منا سمحوا في كلش وراحوا، parce que يحبوا راحة البال. وكاين اللي عايشين في الجزائر يدخلوا الدراهم بالملاير، ما يسمحوش فيها الجزائر، كان يموتوا، يقول لك دراهمنا في الجزائر، راس مالنا كاع في Alger، ويروحوا l'Europe دايرينها voyage برك. ça dépend كل واحد واش يخرج عليه. باش نقول لك من بعد الكوفيد وزاد زيرت الخدمة وكاع كارثه. صح عيدك، يسلمك، عينك كيما عينك الاولى ما شاء الله. oui c'est la réalité، c'est la réalité. الدنيا كاع تبعبكم، حنايا ما فين يزيدوا ب 10 سنتيم. دوكا اقسم بالله غير كاين حاجة زادوا لهم ب 50، ب 70. زعما حاجة كانت دير pound ولات 1000، ولات دير pound و75، كانوا يزيدوا ب 5 سنتيم. اقسم بالله غير قرعه زيت كانت دير 2.50 ولات دير قريب 6. قرعه زيت تاع زمان با لتر ونص. تنخلعوا تنخلعوا les prix كي زادوا، تنخلعوا. والميزانيات en plus les prix تاع هما كي زادوا الخدمات وكاع ما زادوا لهمش فيهم، زادوا غير في السلعات. كارثة كارثه. و des fois كاين حنا في l'Europe ما عندناش les charges، عندنا les charges ماشي كيما الجزائر. هنا في l'Europe كيكونوا عايشين هكذا يخلصوا على هادو، يخلصوا على les poubelles، يخلصوا على هادي، تخلصي على هادي، تشوفي الطوموبيل les taxes تاعها و l'assurance تاعها والمصيبة تاعها ولاني تاعها يا وخده. l'essence باش ديري ال plein لازمك 100 pound، يعني تقريبا 2.5 ملايين تاع الجزائر باش ديري ال plein. même en France باش ديري plein، في الجزائر ال plein 100,000، هنا ال plein يدير 2.5 ملايين. ما تقوليليش انتو 100,000 وحاجه normale. 100 pound عندنا حنا ديري بها رايك، 100 pound. pourtant علاش الناس هنا ما يمشوش بالجار الطوموبيل ولا مستوى، يروحوا يا ربي يجيبوا ولادهم يعاودوا يجيبوهم، والله ما يخرجوا بها كاع على جال l'essence. واللي يجيوهم الدراهم الساهلين ومن الريح هذوك عايشين. حنا بزاف هنا هادو ما هادو اللي يخدموا هكذا وهكذا وهكذا، هادوك عايشين ما يتحرواوش. عيدك مبارك. نقولوا الرزق بيدي اكيد يا اختي، ولا انسان الشاطر وكاع، بصح اوروبا ما راهيش تاع شطارة، اوروبا راهي تاع اوراق، تاع هادي تاع هادي، تاع حاجات بزاف. oui je connais à peu près، voilà. فازو براس شحال شريتيه؟ حنونتي هادي c'est une parure، شريتها في داماس، شريتها parure هادي complète، مازال bracelet واحد اخر تاعها ومازال des boucles تاعها هكذا. عندي des boucles هكذا تاني تاعها، c'est des boules l'or blanc، l'or. شريتها في داماس اختي، ما شريتش من انا ذهبي كاع، شريته في داماس في سوريا. صحة عيدكم، يسلمك عمري، صحة عيدك. صحة مام في اسبانيا كلش والكرا اسبانيا شفتها العام اللي فات، شفتها هي وختي les restaurants كاع l'euro يضربت اختي بزاف، غلات ماشي كيما avant. اسبانيا غلات كارثه، خلعتني. نموت عليك فازولي الزوم عمري حبيبتي، ربي يحفظك. كاش تبناش؟ والله غير خير، خلاص كرشي قاون نندب على التبنات، كل كاين كل خير. نكذب عليك؟ مانيش قادره، عندي الحلوة لازم نروح نغطيها، عندي الحلوة نروح غدوه ان شاء الله نزيدو نتلاقاو ونستقهواو كيف كيف. راح سوريا فازو، راحت سوريا normal يا اختي، كلش راح. مزية اختي وفرنا دراهمنا، كنت نروح نبزق دراهم كي المهبوله تما تهنيت. دع السهر الاستوديو، والله ما على بالي اختي، خاطيني الديور والله ما على بالي، بصح على بالي باللي غالي وعلى حساب. دوكا les jeunes ولا من صغر يروحوا يسكنوا مع صحابهم، يسكنوا مع بعض، راهم يجوا لهنا vélo moto يخدموا des livreurs، دايرين رايهم اختي. les jeunes تما هنا les jeunes ما تعرفي لهمش، وتاني كيخربشوا يخربطوا، دايرين رايهم اختي. les jeunes ما عيشتهم واعرة les jeunes اللي يجوا لهنا. راني نهضر على الناس اللي يحبوا يجوا يستقروا وتكون عيشتهم réglo، هذوك اللي ماشي كارثه. صالي فازو صحة يدك، يسلمك. عايشين بال stress على العام كاع، نصهم مرضوا شحال راهي عايشين في الرعب. شحال راهي الساعة عندكم؟ راهي كيما تزاير اختي 10. فازو صح عيدك يا الفحله، ربي يحفظك ام وسيم، صح عيدك فازو، ربي يرزقك ان شاء الله. Bon, c'est pas de mes habitudes نهضر mais t'es la meilleure. والله صح عيدك فازو، ربي يتقبل ان شاء الله. Bon, c'est pas de mes habitudes نهضر mais t'es la meilleure. ربي يحفظك اميره تسويت ma chérie، ربي يحفظك حبيبتي. انا تاني j'aime bien يكونوا des femmes posées كيما انتيا، عندها شهادة كيما يقولوا شهادة اعتز بها، ان شاء الله عليكم. بلاد stress، بريطانيا بلاد stress، اللي يعيشوا بال stress، اللي يعيشوا من فوق القانون، من بلد هي بلاد top، ما كاش انظم وارقى من بريطانيا. انا اقسم بالله غير عوف حياته كاع في فرنسا وفاميلته كاع في فرنسا، وسييت نعيش 19 ما قدرتش اختي، من الضغط والغاشي وما نقدرش، ماشي عيشتي نعيش في الجزائر وما نعيش في فرنسا، ما نكذب انا هكذا، الله غالب اختي، من كثرة ال communauté اللي بزاف وكاع ما حسيتش روحي في اوروبا. جيرانك عرب، جزائريين، مغاربه، توانسه، تهبطي برا توانسة مغاربه، ما قدرتش. بصح المعيشة تاع هاد البلاد غير، وكل واحد كيفاش يعيش، كل واحد وعيشه. انا البلاد هذه stress stress، اللي يكون عايش hors la loi، كي ما تكونيش عايشه قانونيا وعندك trafic في مخك تعيشي مستريسيه، لازم ديري بين قوسين. صح كي تكوني عايشه مهنيه، خدمتك، دارك، واسمو تاويلك، ولا اروع ولا اروع. لهنا اختي راسك مهني، كل حاجة تلقايها بلاصتها، ولادك يتربوا احسن تربيه. Une grande différence بين التربية هنا وبلدان مع واحد اخرين، هذه باش تصميهم. بصح التربية تاني ça reste les parents، les parents كيكونوا معقدينها بزاف اختي يخلوا الدراري يتعاملوا غير. الطفلة تولي الحاجة اللي ما تكذبش تولي تكذب. هذه اللي تقول لبنتها لا لا بلا ما تكسبليكي لها علاش، كلمة لا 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 لا، لا توصل للمحاين. C'est vrai صح، بريطانيا خير من top اختي، top top top، التعامل وكلش و ça reste، وكل واحد و le mode de vie تاعو، كل واحد وعيشته، كل واحد وطبيعته، كل واحد هاكو على بالكم. Faut les surveiller, bien sûr, les surveiller، بصح ماشي لازم ديري الضغط. طيب c'est la surveillance هذيك شغل تخدمي surveillance générale حنوتي، ديك تاع ماشي مليحة la surveillance هذيك بلا نيه اختي. نهار تعرفي بلي عندك ولادك نيه oh là là البنات عييت تاع طالعه عارطه. نشوف نفتح نشعلكم الله الخير، نقول لكم بقى على خير. الضوء نضل نقول له جيب لي projecteur واحد اخر، الضوء تاعي لازم نوقف قدامها باش تشعل، كي تخرجي تشعل، كي تروحي ليه تجوز قدامها تشعل. اعطيني وصفه حلاوتك هذا دكتيها ما كاين. صح عيدك فازو، كل عام وانت بخير بخير ولولو دايما يسلمك عمري يا عمري، شحال نحبك عمري انت روزا. صحة عيدكم فازو، عيدتو مليح والله خير الحمد لله. جوزت معكم النهار complet، الا ما شتيش les lives راني دايرة الاول والثاني والثالث والرابع live. قصصت قهوينا به درنا طمينه، ال live ال deuxième درنا دواره بكبوكه، وال troisième درنا الكتف في ال four، وال quatrième تعشينا واني نقصر معاكم. العيد تاعي اليوم كاع جوزتو معاكم من الاخر. فازوا نصحينا ما نهضروش في والدينا غير راجل، وانا درناها وندمت ندامت عمري. فازوا الناس نصحتينا ما نهضروش في والدينا عند الراجل، وانا درتها وندمت ندامت عمري. عمري مازال كتفي مليح كي تفي تاع مطا. Bien sûr ما تهضرش jamais تهضري في والديك. هضرنا هاد ال sujet من الاول ماشي وقتو دوكا يلزم حكاية لا بديناه والله ما راح نحبسو، فيها خير ان شاء الله. صح عيدك فازو. شوف داك الشيء مدلع في les chihuahuas تاعهم، دايرين لهم داك القيمة وداك القدر، تنخلعك شو مربيين الكلاب تاعهم، تقولي نحكمها ونقرصهم. راهي تتوجع مع الكلب تاعها، يوم وجهك انا عندي قطة لو كان نبقى نعطيها ب coup de pied نقلبها. هذه يا ايريس اللي جابت لي وين نتلاقى بها كل saison. هما نهار كاع هو بوبي شيكو هو بوبي بوبي يا زمري. انا عون نهار كاع ويحكم لي في ديك القطه، نحكم نقول له امشي امشي غسل فمك هذاك بال savon، يعطيك غمه غمه لصقت لك الشعر تاعها في اللحيه. نقول له انت اللي مرضتني بلا على جالك قتلتني الحساسيه. نهار كاع تكون تنادب لي يحكم فيه هو. انا نروح ندخل لل chambre نلقاه، انا نقول لهم عتيمو، انا نروح ندخل نقول هذا الراجل في منو يبوس، اش هاد البوسه اللي نسمع فيه هو، نسمع غير نقول او ختي. بعد دخلت من برا نقول نسمع غير، نروح نجي نفتح الباب، او ختي او ختي يعطيك غمه غمك ان شاء الله. حاكم لي القطة وطيح عليها بالبوسان هكذا كي هو كيلولو، او ختي نقول له حاكم لي قلبي. نطلق تعرفوا ندخل من الباب نطلق الساشيات، اقسم بالله نطلق الساشيات، اقسم بالله لا جبتي نحل الباب نطلق الساشيات ندخل نلقى، اقسم بالله ورانا عواشر. نقول له خاطي الراجل اللي نسمع نقى شكون نطلع خلاص دوك والفت ايريس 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 هكذاك. هذه لو كان تشوفوها واش تقول لها en anglais تنخلعوا. عمري حياتي حبي، هادو كلاب chihuahua اختي عندهم الزهر، عندهم الزهر. عيشه البواسه قسما بالله غير هكذا نقول له بواس ويعجبك يبوس يبوس بالصوت. هذه الحاجة اللي ماشي مليحة كاع فيه، عيشه البواسه بالصوت يا اختي يفضح الدنيا وتسمعوا غير لو كان ما يخرجهاش بالصوت يحكموا الانانية. اختي فاضحني بين الجنس قسما بالله. ام لولو mentalité والله ما mentalité anglaise عندها هذيك التربية تاعهم وكاع، بصح تاع les années 60 70 وكاع بكري. حلات لكم البوس فاضحني فاضحني غير فاضحني يا بنات ولا فاضحني. انا نقول له الحساسية تجي من عندك، لا سلم عليا ولا نقول له على نولي نسلم عليه نولي ناطس. هاو يخشخر فضحنا حق الله غير يشخر. اسمعوا قسما بالله غير عباك نروح نسلم عليه ولا نقول له هكذا سلم عليا هكذا كي يجي هكذا، اقسم بالله غير تجيني الحساسية، تجيني ديك الحساسية نولي ناطس قسما بالله. هذه كاع الشعر تاع القطط سيمو بالله سي انا كون نبقى نطيرها اختي. نينا شحال قولي لي كيفاش دير باش نجي. انا وراسي يماك ام سجود، انا وراسي ماك يرحم عيشة امك يا اختي. خليني قولي لي كيفاش ندير. انت روحي وعن بالك روحي تعيشي في بريطانيا، انت منك صح اختي. خليني tranquille انا وراسي يماك، ما نعرفش ماشي préfecture خاطيني. شوفي كاش راجل اختي من فوق، راجل يطلعك يدير لك يزوجك ويدير لك ورط. نسيت براي اختي، نسيت براي ديك العيشة تجي لهنا تنطحي نسيو هذيك تانيك تزوجي مع حد ما عندوش كواط وكاع اكبر كارثة اختي. تضربي 20 تولدي كلش بالدراهم كلش كارثة. وخته وخته وخته. شوفي واحد عنده كوارط يورق لك اختي. هاي واحد كاش واحد يورق لك، ما كاش حل واحد اخر اختي. الغربة ولات واعرة. انا ماشي نقطع خطوط، عندي حساسية وعندي 10 سنين وانا ربيتها هذيك كوكو 9 ونهار كاع وهي تولد. راكي هايلة راكي très، انا je suis très calme دايما عمري، انا je suis comme ça والله. من داك برك نحبو نضحكو في ال live ونسخنو، انت تانيك تحبو toujours calme هكذا ما تحلاش. ما شتيش من les agressions. شوفي بالك sûr كاش وحده فاتحة live على بها انقراض. شوفي اختي لو كان جا live تاعي toujours هكذا calme تلقاي غير نسا بالطبع. شوفي دوكا لا كاين وحده يتسب. شوفي sûrement كاش وحده فاتحة live على بها راه انقراضوا. وانا كمان ريبوندي لهمش نموت. حنا الجزائريات اختي ولا بطلنا. انتي تانيك حنا كنا نتجبدو من الشعر كي كنا صغار من المسيد ونجبدو بالشعر اختي هكا من الشعر. هذه تجبدني هذه الطلقي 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 الطلقي. انتي منك صح جاية تقولي لي تشوفيني ما تشوفيهمش كيفاش يسبوني. لا وقت لعبوا هذوك يروحوا يصلوا المتنمرات تقولي له لا لا وقت العيشة ما قستيهاش كاع على بالك. هذوك المتنمرات اللي يسبوني يروحوا يصلوا العشاء. انت مريضه اختي عندهم الوقت العشاء. قعدنا اللي نحبوك. شوفي لا تلقاي commentaire خامج راحوا انقرضوا. شبيك راهو اللي كنتو ما تعرفوش تميزوا. عيدك مبارك. شو غير بنات فاميليا هاو ليك وليد فاميليا وجا سفيان عيد مبارك فازوا قولي لعو عيدك مبارك وكل عام. او يشخر او يرد عليك سفيان. هاو ليك عوخو ها. هاو يشخر. بحاول لهنا يرقد خوري بات يشخر الليل كاع. هادي هي بلاصتو. دوك كي نحن عليه نجيب نغطيه. تي مريض اختي بات يشخر. هاو يشخر. راهم يشوفوها فينا. صح عيدك. ها وحده راهي فاتحة live، راهم ليها رافدين. والله العظيم. لا اختي تهنينا اختي، انا كي نقعد هكذا نضحك ونلعب انا لاباس اختي. صح عيدكم يسلمك اختي. راني في الكان دوك 10 تاع الليل كي راني معاكم. عيدي يا اختي العيد. دمنا سخون، دمنا سخون. فازو فازو ماما عجبها الجنان تاعك، قالت لك عيدك مبارك. ربي يحفظها فايزه زينة. عيدك مبارك ان شاء الله. خير. ضارب الدنيا بكل، ماشي سامع كاع راجلي مهني اختي. ما عنده حتى توسويس ومرض حياته. عنده قريب 30 سنة وهو في هذه البلاد. شي يزيد اختي، خدم حياته كاع ويخدم الحمد لله. درنا الشيء اللي حبيناه ودوكا راه يقدر ويشخر ومهني من مخو كاع اختي. تقدري ترقدي في السجين فازو مهبوله انتي؟ jamais. انا déjà هكذا دوك نبات بنيفي. ها بقاو شوفوا البنات، تهلاو في روحكم. نوقف هذه يا عيب. عيب غيب عيب. نقول لكم بقى على خير في الظلمه. تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. كانت معكم فازو، les délices de فازو، مباشرة من لندن اللي هي عاصمة بريطانيا العظمى. هكذا تهلاو في روحكم، bonne nuit وصحة عيدكم وصحة عيدكم، وينعاد علينا وعليكم ان شاء الله يا ربي بكل صحة وهنيه. ربي يحفظكم، ربي يعطيكم ما تتمناو، ربي ينجح لكم وليداتكم. روحوا تلقاوها خضرة. ربي يبعد عليكم ولاد الحرام، ربي يهنيكم ان شاء الله، ربي يعطيكم ما تتمناو في هذه الايام المباركة ما يقولوا. ان شاء الله ربي يبعد عليكم ولاد الحرام، هذه اهم شيء اهم شيء. وربي يهنيكم وبقاو على خير، والى الملتقى ان شاء الله. bisous، bye bye.